السلام عليكم أصدقائي صديقاتي، مرحبا بكل مشتركين صفحة ابقى قوي Stay Strong. معكم كوتش طارق من جديد في فيديو جديد كالعادة من السيارة. فيديو اليوم فيديو مهم وخطير جدا، لأني راح أحاول أفضح طريقة تلاعب أو طريقة سيطرة يستعملها النرجسي سواء كان ذكر أو أنثى على الضحية بعد انتهاء العلاقة، كوسيلة لاستدراج الضحية أو لشفط الضحية إلى العلاقة مرة أخرى بعد انتهائها. المعلوم أنه السايكل أو تطور العلاقة مع الشخص النرجسي تمر ب4 مراحل. المرحلة الأولى هي مرحلة القصف العاطفي اللوف بومينج. المرحلة الثانية هي مرحلة تقليل القيمة. والمرحلة الثالثة هي مرحلة التخلص أو إنهاء العلاقة. والمرحلة الأخيرة المرحلة الرابعة هي مرحلة الهوفر أو مرحلة استدراج النرجسي للضحية مرة أخرى للعلاقة. لكن ركزوا معي بليز. لكن في بعض الأوقات المرحلة الأخيرة مرحلة الهوفر، مرحلة شفط الضحية للعلاقة مرة أخرى عن طريق النرجسي، يعتمد النرجسي على طريقة خبيثة جدا، أولا هي يعتمد الشخص النرجسي بعد انتهاء العلاقة على تطبيق نظرية أو no contact مع الضحية. إلى درجة أنه الضحية يظن أنه ليش يعني النرجسي لم يتصل بي بعد انتهاء العلاقة ولم يحاول أنه يعيد العلاقة معي أو يحاول أنه يستدرجني إلى العلاقة مرة أخرى. كما هو معلوم، لأنه الشخص النرجسي عادة ما بعد انتهاء العلاقة والتخلص من الضحية، خاصة إذا أن العلاقة التي بداها العلاقة مع الضحية جديدة مع الشخص اللي النرجسي ابتدى العلاقة معه بعد انتهائها مع الضحية الأولى، إذا ما مشت الأمور عادة الشخص النرجسي يلتجئ إلى الاتصال بالضحية الأولى لاستدراج العلاقة مرة أخرى. في بعض الأوقات يعتمد النرجسي على الهوفر أو على محاولة شفط الضحية مرة أخرى، أو محاولة الاتصال بالضحية بعد انتهاء العلاقة حتى يتركوا as a backup plan، يعني as a option، يعني كمزود احتياطي في حالة العلاقة، في حالة أن العلاقة جديدة مع الضحية الجديدة ما بتمشي زي ما هو عاوز. المعلوم أنه الشخص النرجسي هو اللي يحاول كونتاكت، يعني الاتصال بالضحية. لكن كما قلنا الريفيرس هوفر هو أنه الشخص النرجسي يعتمد على أنه لا يتصل بالضحية، فيجعل الضحية يعني بتفكر وبتقول ليش يعني زوجي أو زوجتي لم يتصل بي. أكيد أنه ما له نرجسي، يعني يجعله يشك أنه الضحية هو ما له نرجسي، بما أنه يعني يستعمل في طريقة مختلفة، هو يعني يتصرف بطريقة غير معتادة بالنسبة للنرجسي. فهمتوا علي؟ as soon as the victim got in touch with narcissist again، يعني في أول لحظة يقوم الضحية بالاتصال مرة أخرى بالضحية بعد ما اعتمد النرجسي على عدم الاتصال بالضحية. فهمتوا علي؟ بانج، يقع في الفخ. ويعني تنبيه بسيط، إذا أنت قررت أنك تتصل مرة أخرى بالنرجسي بعد ما هو اعتمد على طريقة الريفيرس هوفر، اعتمد على طريقة الصمت، عدم الاتصال بك، وانت وجعلك تشك إلى درجة أنك تشك أنه الشخص اللي كنت في علاقة معه وأنهيت العلاقة معه هو شخص
غير نرجسي. اوكي، اذا انت قررت الاتصال به او حاولت اتصال به في عقليه النرجسي، اي شيء قام به بالعلاقه في العلاقه معك، اي شيء عمل خبيث او اي شيء يعني اضر بالعلاقه او اضر بيك، سواء كان كذب، خيانه، او طريقه او سيطره، او يعني ضرب، او يعني abuse، او any kind of يعني سوء معامله في عقليه النرجسي، لما انت تتصل به يعني كل شيء اصبح مسموح. يعني هو في عقليته انت قبلت كل شيء. اوكي، قابل لكل شيء. فهمتوا علي؟ So please be careful from the reverse hoover. اوكي، احذروا طريقة الشفط العكسية، اذا يعني صحيت الترجمة. So احذروا هذه الطريقة الخبيثة، و please be careful and stay strong. No contact, please, no contact. لا تتصلوا به مهما كانت يعني الصعوبة الأمر. أعرف أنه صعبة جدا أنك لا تتصل به بالشخص النرجسي، خاصة إذا اعتمد هذه الطريقة الخبيثة اللي تجعلك تشك أنه الشخص اللي كنت في علاقة معه وأنهيت العلاقة معه هو شخص نرجسي. أوكي، و at the end كالعادة في نهاية الفيديو، إذا أعجبكم الفيديو واستفدتم من المحتوى please لايك and اشتركوا. لا تنسوا الاشتراك في الصفحة، والسلام عليكم. peace out.